وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله سورة 12 بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إنهم صلوات المنزلة اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم كما تحب وترضى ما تحب وترضى. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم كما تحب وترضى ما تحب وترضى. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم كما تحب وترضى ما تحب وترضى. اللهم تقبل منا هذا من فضلك وكرمك وجعله هدية لمشايخ طريقتي بحرمة تحيي قلوبنا من سواك ونذر قلوبنا بنور معرفتك أبدا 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 يا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
illallah, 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 illallah. Allahu Allah, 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 Allah.
Allah, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Wa'fu anna ya Kareem ya Rahim ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim alayhi. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha ya Rabbil Alameen. Allahumma anzil min kulli thawabi ma qara'na min kalamika al-aziz. هذه هدية واسلة ورحمة نازلة وبركة شاملة مقبولة منا إلى روح نبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم خاصة ثم إلى أرواح جميع المسلمين عامة ثم إلى روح قدس شيخنا مرشدنا مربينا محمد كمال الدين الباقوي قدس الله سره العزيز ثم إلى روح قدس شيخنا خواجة بشير أحمد ولي الله قدس الله سره العزيز ثم إلى روح قدس شيخنا حسين أحمد المدني قدس الله سره العزيز ثم إلى روح قدس شيخنا رشيد أحمد غنگوهي قدس الله سره العزيز ثم إلى روح قدس شيخنا إمداد الله المهاجر المكي قدس الله سره العزيز ثم إلى أرواح خصوصا جميع مشايخ الطريقة يا الله ثم إلى أرواح سائر الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين اللهم انفعنا بعلومهم وبركاتهم اللهم انفعنا من بركاتهم وامددنا بمددهم ونور قلوبنا بأنوارهم واحفظ علينا من فضلاتهم وحسن مرادنا بكراماتهم اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب الرزق وأبواب السلامة وأبواب التجارة في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم اغفرنا يا فياض من جميع الأمراض المصيبة والتكليف وسوء النظر يا الله يا رحمن يا رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم وصل على النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم